حنا في الفيديو رقم 6. اذا شفنا في les vidéos اللي كانوا قبل، شفنا كيفاش كريينا ال fichier comptable ديال l'entreprise ديالنا، ثم درنا ال paramétrage. ال paramétrage مقصود بها ضفنا le plan comptable marocain او لا les comptes اللي حنا محتاجين ليه، صوبنا les codes journaux اللي هو achat، vente، et cetera. دخلنا les taux taxes اللي هي 20%، 14%، 10%، 7%. ثم ال plan tiers اللي هما les clients تاعنا و les fournisseurs. دابا من بعد هذا ال paramétrage، دابا غنبداو في عملية l'écriture ديال les journaux. اذا غنبداو في هاد TP، غناخذ مثال. غنفترضوا ان في l'entreprise كاينه واحد l'augmentation de capital social غادي par l'apport de deux associés. اذا جوج ديال les associés غادي يزيدوا في ال capital social عندنا نهار 2/1/2017. هذيك الفلوس اللي غادي يجيبوها غادي يفيرسوها في la banque. اذا خاصنا نعرفوا ان هذه العملية هي كتكون من deux opérations. L'opération الاولى هي ان ال capital social غادي تاوغمونطا بهذيك الفلوس اللي جابوا، ثم l'opération الثانية ان هاد الفلوس اللي جابوا غادي تحط في la banque. اذا كل حاجة خاصها تقيد في الكود او في ال code journal المناسب ليه. اذا هذا code journal. اذا بالنسبة l'opération الاولى غتقيد في ال code journal اللي هو opérations diverses، وبالنسبة للفلوس اللي حطينا في la banque هذه غتقيد في code journal ديال بونك. اذا غنشوفوا هاد les deux opérations كيفاش غنديروا ليهم. اذا غنمشي لل logiciel. هاد المرة ما غنخدموش في structure، نخدمو traitement ثم journaux de saisie. اذا غنشوفوا التاريخ. لاحظوا هنا في les saisies journaux، لاحظوا هنايا باديه بجونفيي، كاين achat، banque، et cetera. الا هبط غتلقاو 12 شهر من جونفيي تل décembre، voilà. اذا غنشوف التاريخ اللي عندي، انا عندي جوج، اذا هنا جونفيي، 2 جونفيي 2017. Donc اول عملية فهي opérations diverses. اذا على حساب opérations diverses في جونفي، نكليكي هنا deux fois. هنا في غنديرو عملية l'écriture ديال ال journal ديالنا. Voilà، نكبر واحد شويه. Voilà، اذا بالنسبة للتاريخ عندنا نهار 2 شهر 1. اذا هنا جوج. Numéro de facture ما عندناش. ال référence، donc ما عطيناش شي référence، ممكن نكتب اللي بغيت، مثلا 111. Numéro de compte، اذا ممكن هنايا نزيد نكبر واحد شوي، نجر هنا، نجر هنا باش نعرف شنو هما هادو. هذا numéro de compte. Donc les opérations اللي بغيت نقيد ها هما les numéros de compte عندي. Donc عندي 34 61 هو associé compte apport، donc واحد غيجيب 20000 والاخر 30000، donc 34 61. Donc غنكتب هنا 34 61، ثم نورك في اي بلاصة اخرى. Voilà، pardon، كنديرو tabulation. لاحظوا ها هو زاد les zéros وعطاني السمية ديالها. اذا associé compte apport. Donc le numéro de compte tiers هو ال client، ال fournisseur. اذا هادو ما client ما fournisseur، اذا نخليها خاويه. Libellé، ممكن نورك على هنا فوق هذا، نكليكي، كيكتب ليا associé compte apport، كيعاودها ليا. اذا نحطها هنا، نخليها. نجي شوية هنا على اليمين. اذا عندنا الارقام واش في ال débit ولا في الكريدي؟ اذا نشوفوا l'exercice اللي عندنا. اذا عندنا في ال débit، الاول 20000 والثاني 30000. اذا غادي نكتب donc في ال débit 20000 ثم entrée. اذا ها هي تقييدات الاولى. بنفس الطريقة نعاود نكتب 34 61، tabulation، نخلي هادشي عادي. اذا نكتب هنايا 30000 ثم entrée. اذا ها هما ضاف ليا les deux associés ديالي. بقى ليا ان هاد الفلوس هادي هي كتاوغمونتي ال capital social. اذا خاصني ال capital social ديالي. ال capital social هو 1111، voilà. اذا غنجي هنا وغنكتب 1111، tabulation. اذا ها هي capital social، بلا ما نبدلوها نخليو هادي هنايا ونجي نكتب هنا في الكريدي. اذا هنا شحال غتكون؟ Normalement غتكون المجموع ديال هادي اللي هي 50000. اذا الا بغيت ما بقاش نحسب، هو اللي يدير ليا l'équilibre. كاين هاد ال bouton الفوق على اليسار، اذا هنا كاين équilibre، اذا غنضغط عليها. اذا ها هو مباشرة كيحسب، ثم ندير entrée. اذا بهذه الطريقة انا سجلت l'opération الاولى في ال code journal اللي هو les opérations diverses. نفيرمي هادي، نجي دابا لل TP ديالي. اذا بالنسبة l'opération الاولى داز، دابا غنسجل في la banque. هاد الفلوس هادي ديال les associés غادي تخبى او غادي تحط في la banque، d'accord. donc الان غادي نخدمو بال code journal اللي هو بونك، دائما نفس التاريخ جونفيي ولكن banque BQ. ها هي، cliquer deux fois، voilà. donc le 2 جونفيي، ما ننساش ان هذا هو le jour. numéro de facture ما عندناش، référence كنا درنا قبل هي 111، نديرو نفس ال référence، نكبر واحد شوي، voilà. donc بالنسبة لينا حنا les associés عندنا هما 34 61، donc 34 61 tabulation. donc ها هو باش كنتاكد، ها هو في كاينه، voilà. نعاود نكتبها هنا، voilà. الا كان هنا بالشيك ولا شي حاجة راه كتكتب هنا numéro de chèque ولا اللي بغيتي. اذا هنا هاد المرة غادي تكون في ال crédit، donc الاول غيجيب 20,000، voilà. نجيو دابا للثاني، حتى هو الكود هو 34 61 tabulation. اذا الثاني حتى هو غيجيب 30,000. بقات ليا الان، لاحظوا ان automatiquement كيعطيني 51 41. هاد 51 41 هو la banque، اذا automatiquement كيقترح ليا la banque. donc غنجي هنا وندير tabulation، لاحظوا بونك بلا ما نبدل شي حاجه، لاحظوا هو automatiquement كيحسب، ثم ندير entrée، voilà. اذا لاحظوا ها هي الارقام وها هي les comptes. هادو les comptes ديال les associés، هادو هما الفلوس ديال les associés، وها هو la banque. اذا تفيرسات في la banque.